هلو هلو. اول مره بقى من ساعه ما شفتوني، اول مره تشوفوني الصبح قوي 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 كده. النهارده انا واسراء قررنا بدل ما نروح الجيم الساعه 6 المغرب، فقررنا ان احنا نروح الجيم الساعه 9 الصبح، وتحدينا نفسنا مع اننا لسه نايمين. حتى صوتي لسه باين هو نايم، لسه نايمين. انا نايمه الساعه 7 وصحيت الساعه 9 الا ربع. فتحدينا بعض ان احنا نصحى بدري ونروح الجيم بدري، نجرب الاجواء الصبح هتبقى عامله ازاي، وكمان عشان عندنا مشاوير تانية بالليل. فقلنا بدل ما نضيع الوقت فاحنا نصحى الصبح ونبقى عندنا نشاط كده وحيوية ونروح الجيم بدري. فتعالوا نروح ناخد اسراء ويلا بينا على الجيم. وادي يا جماعة اسراء واقفة مستنيانا، شايفينها عاملة ازاي، نشاط وحيوية. نشيلها يا جماعة بالعربية اهي. هلو. ايه اجواء الصبح؟ حلوة والله. شايفين صوتها يا جماعة؟ لسه. طب الباب بصي الراجل فوق مقفل بحديد، شايفة؟ يلا بينا نروح الجيم. وقاعدين دلوقتي طالعين الجيم. اسراء عمالة تشككني يا جماعة، تقول لي ان هو مش هيبقى فاتح دلوقتي نطلع نلاقي رجالة. قلت لها يا بنتي مواعيد باينة، المواعيد باينة ان احنا على أي وضع أنا هقدر. هي قالت لي على اي وضع اقدر. تعالي نطلع بقى ونشوف. بعد المعركة يا جماعة، عايزة اقول لكم ان اسراء شكلها كده بتغش ليه؟ كده، حساكي بغش في إيه؟ في التمرينات. والله أبدا، أقسم بالله. يا جماعة بحس ان هي بتغش في التمرينات. لا والله. على فكرة عملت كل الحاجات بنفس الأعداد بالظبط. بجد عملتي كام عدة؟ 3. لا كام؟ 12 12 حتى 10 النهارده. شاطرة يا جماعة. لا النهاردة في تطور في تطور في تطور. وشربت نص المية. ينفع كده؟ انصحوها يا جماعة لازم أكتر تشرب من كده. لتر ونص كاملين. انا بقيت اشرب لتر ونص كاملين في الجيم. بصوا هي يعني شربت ايه؟ بتخلص ازازه الميه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله كلها. انا ما بعرفش، بصوا مش عارف، ما بتخلص. ما بتشربش اصلا. هشرب والله. فاحنا جوعنا جدا عشان احنا رايحين بقى كده من غير اكل. فطبعا بعد الجيم ما ينفعش تاكلوا اي حاجه. هروح افطر بصراحه. ما انا لسه هقول ما ينفعش نفطر اي حاجه. نفطر حاجه فيها بروتين او حاجه بروتين تدخلي جسمك بروتين. وممكن لازم البروتين لازم الفطار او اي اكل بعد الجيم يبقى فيه اسمه ايه ده؟ كربوهيدرات. كربوهيدرات يعني هو ده نشويات يعني. نشويات وبروتين. طب هو الدقيق نشويات؟ الدقيق لا طبعا. الدقيق النشويات دي حاجه معموله من النشا، يعني زي المكرونه والرز والحاجات دي. ماشي. او العيش. هو العيش ده بيتعمل من دقيق ولا من نشا؟ العيش من الرده اصلا مش بيتعمل بدقيق لا، أصلاً. العيش الابيض بيتعمل بالدقيق. فاهمه؟ مش عارفه، بس المهم يعني ان احنا هناكل دلوقتي. انت هتفطري ايه؟ عشان كده بسأل. هتوريكي هتوريكوا اسراء في الفيديو بتاعي هي هتفطر ايه. انا بقى هاخدكم معايا وانا هوريكم انا هفطر ايه. استنوني بقى عشان انا امبارح ما اتعشيتش وكنت جعانه جدا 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 جدا. فبقى جايه الجيم وانا اصلا جعانه ونايمه وانا جعانه مستنيه لحظه الصبح دي عشان افطر. فاستنوا بقى نشوف. ما تستغربوش ان هي اسراء دلوقتي بتدور على المفتاح نسيته. فطبيعي حاجه اسراء لازم تنساها. انتوا مش ملاحظين حاجه يا جماعه في الفيديو؟ اللي هيلاحظ حاجه في الفيديو يكتب لنا في الكومنتات. في حاجه حصلت من اول ما نزلنا لغايه دلوقتي. الشاطر دلوقتي المفتاح الشاطر هيعرف ايه اللي حصل وايه الاختلاف اللي حصل. فنشوف بقى انتوا مركزين ولا لا. وكالعاده اسراء لازم تنسى اي حاجه. لا لقيت المفتاح خلاص، وهاخد اسيب الميه. مفيش بكره جيم. ايه؟ مفيش بكره جيم. ماشي اسيبها يعني. اخدها براحتك انت بقى. هتبص في البدايه صح؟ باي باي. عايزه اقول لكم بجد ان النزول الصبح يعني اشتقت له بجد.
انا كنت بكره النزول الصبح بسبب الشغل. دلوقتي بجد حاسه انا مبسوطه. يعني انا ما نمتش اصلا، نعتبر نايمه الساعه 7 تقريبا، وصحيت الساعه 9 الا ربع عشان زي ما قلت لكم على مواعيد الجيم. بس حاسه ان انا مش عايزه انام، حاسه مبسوطه، حاسه ان انا عارفين اللي هو ابتديت يعني حياتي دي. يا جماعه كانت الساعه 11 دي كان وقت عندي في ايام ما كنت شغاله لسه في المدرسه، كنت اقعد اقول يا رب لسه الساعه 11، لسه استنى لغايه الساعه 2. لا بجد حاسه ان انا دلوقتي لو مبسوطه كده، مش عايزه انام، بس لازم انام عشان اكمل بقيه اليوم. لازم انام يعني. وبعدين هطلع اعمل ايه اساسا؟ لسه الوقت بدري قوي، فمش عارفه لسه هطلع اعمل ايه. وكمان عملت حركه ذكيه جدا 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 جدا، واللي هي اني لما نزلت عشان يا جماعه لما نزلت اجيب الفطار، اصلا نازله اجيب الفطار عشان اصور لكم تمام. فبعد ما نزلت وكده بدور في الشنطه على التليفون، نسيت اساسا ان انا سبت الاسراء في العربيه عشان كنت مشغله عليه حاجه يعني وكده. فسايباه الاسراء في العربيه، وانا نازله بقول لها انا نازله اصور، هنزل عشان اصور ايه الحاجه يعني وكده. فقالت لي ماشي، بس ما تنسيش ايه ابقي صوري لي حاجه يعني معينه وكده. قلت لها اوكي ماشي وكده. وكل ده وهي ماسكه تليفوني اصلا في ايديها، يعني هي ماسكه تليفوني في ايديها، واحنا الاتنين ما شاء الله علينا على الذكاء، بجد برافو علينا على الذكاء. فانا دلوقتي وصلت عند البيت، هطلع واعمل فطار واصور لكم، واستنوا بقى معانا بقيه اليوم عشان النهارده يوم طويل وهيحصل فيه حاجات كتيره قوي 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 قوي. فلو انتوا بتحبونا ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير. انا عارفه ان احنا زهقناكم من كتر ما احنا بنقول لكم اعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، بس لو انتوا بتحبونا بجد هتفهموا ان احنا نفسنا ننجح، وعمرنا ما هننجح غير بيكم انتوا. شكرا بجد لكل حد وقف جنبنا ودعمنا بجد من غير ما يعرفنا ولا نعرفه. يعني ده الحمد لله، الحمد لله، ده فضل من عند ربنا. فانا بنطلب منكم كده كتير. فانا بطلب منكم كده ان احنا عايزينكم تشجعونا عشان خاطر نستمر، لان احنا لو يعني حسينا ان احنا الموضوع ابتدى خلاص ركود او كده، احنا مش هنتشجع ان احنا نعمل لكم حاجه تاني. واحنا والله العظيم بجد احنا حبينا كل يعني ايه كل اصحابنا اللي بيستنونا في كل لايف. فاحنا بنحبكم جدا جدا جدا، واحنا عارفين كويس قوي ان انتوا بتدعمونا. فاستنوا بقيه الفيديو. اوعوا تستغربوا ان انا بقلب بظهر المعلقه او الشوكه او اي حاجه، انا متعوده على كده، اي حاجه احب اقلبها بالظهر على طول. وهنا بقى كان الفطار بتاعي تونه، وباين عليها قوي ان هي مغسوله ومتصفيه. بصوا طلعت عينيها، غسلتها بالميه والخل، طلعت عينيها عشان ممنوع خالص من الزيوت. وبحب احط عليها بقى فلفل اللي هو اللي بيبقى سبايسي، ده بيبقى غير الفلفل التاني، يعني ده بيبقى فلفل حامي قوي. انا بحب قوي يعني بحب التونه تبقى حاميه جدا. انا اصلا اي اكل بعمله بحب يبقى حامي. فحطيت هنا 2 فلفل، وهحط ملح بس ورشة ليمون او عصرة ليمون، مش عارفة بتقولوا عليها ايه. كنت جعانه قوي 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 بجد، كنت طالعه هموت واكل. عارفين اللي هو انا طالعه على السلم عماله اقول يا امتى بقى اخلص بسرعه الاكل. كنت جعانه جدا من قبلها بيوم، ومستنيه بقى اروح الجيم وارجع عشان خاطر اكل. بجد كنت جعانه جدا جدا جدا، لدرجه ان انا اصلا مش من عشاق التونه اساسا، يعني مش اللي هو ايه بهواها يعني، لا عادي. كمان مع الدايت كرهتها اكتر بسبب يعني من كتر ما انا باكلها وكده. فحاسه ان انا خلاص بقى عارفين اللي هو مش قادره اكلها تاني، زهقت منها بجد. بس بقى كنت هموت واكل وجعانه، فكانت بالنسبه لي اكله من السما. ونمت بقى بعد الاكله بتاعه التونه تحفه يا جماعه، كنت باكلها بشراهه اكني بقالي سنين ما اكلتش والله العظيم. بتضحكي على ايه؟ هوريكم هي بتلعب بايه. ودلوقتي بقى لسه نازله وهنروح عند ماما، واسراء هتيجي هناك وهنلعب لعبه حلوه قوي قوي قوي، هصورها لكم. لعبه اسمها سكرو يا جماعه، لو تعرفوها اللي يعرفها يكتب لي في الكومنتات تعرفوها ولا لا. لعبه سكرو دي بصوا احنا كلنا بنعشق اللعبه دي، بنلعبها كلنا انا واخواتي وكلنا. فانا هصور لكم كده واحنا بنلعبها،
وهبقى اشرح لكم قواعد اللعبه. وفي يوم في يوم هنلعبها انا واسراء، او ممكن نلعبها في لايف انا وهي مع بعض. فاستنوا معايا بقيه اليوم وهوريكم دلوقتي لولي بتعمل ايه. وريني يا لولي، وريهم فين النونو بتاعتك. بصوا يا جماعه، هنا بقى كنا في الطريق رايحين ناخد اختي الكبيرة عشان جاية معايا عند ماما، وهنا كنا خلاص اخدناها ورايحين عند ماما، وكان الجو خطير. جينا بقى عند ماما وطبعا ما فيش اي ركنه. كنت عايزه اصور لكم يا جماعه حد واقف معايا بس مش راضيه. مش هتصوري معايا؟ يا جماعه اقنعوها. ايه المره الجايه قلت لكم المره الجايه يا جماعه، اقنعوها ان هي تتصور معانا. مش راضيه تتصور معايا خالص خالص خالص. بصوا مين طيب، تعالى. نفسه يا جماعه يتصور يا جماعه. كان نفسه. قول لهم انت كان عندك ايه؟ كان عنده قناه. ايوه كان عندي قناه ايه؟ قناه ايه؟ اول اسمها يعني عادي. زين جيم. كان عنده قناه اسمها زين جيمر يا جماعه. كان ايه؟ شيل منها. بصوا دي محتاسه. كان عنده قناه اسمها زين جيمر بتاعت ايه؟ روبلوكس. العاب روبلوكس. كان شاطر يا جماعه فيها، بس معرفش ليه بطل، فيحاول بقى يرجع لها تاني. وهنا بقى كنت طلعت عند ماما، وهما كانوا جايبين بيتزا هيتغدوا بيها وكده، وانا طبعا عشان عامله دايت وانا الوحيده اللي متعذبه في البيت ده كله يا جماعه. فماما طلعت لي بوفتيك، وانا قلت لها سيبيه كده وانا هعمله على طريقتي. يعني انا بصراحه ما كنتش عارفه اعمله ازاي بصراحه يعني. فكان في عندنا فلفل سبايسي وكده، فحطيت بصل وفلفل الاول ضربتهم مع بعض في الكبه وشوحتهم زي ما انتم شايفين من غير اي دهون خالص. وبعد كده حطيت طماطم وفلفل تاني، وحطيت باربيكيو، وحطيت دبس رمان، وحطيت صويا صوص. كل ده على بعض من غير لسه ما نزلتش بالبفتيك، وقلبتهم بقى مع بعض. طبعا يا جماعه ما كانش فيه اصلا اي دهون خالص، فخليتهم مع بعض كده ايه، ياخدوا ويدوا مع بعض كده. انتوا شايفين بقى الدنيا من غير دهون بتبقى عامله ازاي اساسا. وحطيت البطاطس في الاير فراير برضو، كانت ابشع حاجه عملتها في حياتي. بس وهنا بقى زودت للحمه شويه ميه عشان خاطر تستوي. هي كده كده البفتيك اساسا مش بياخد سوا خالص. وحطيت له شويه كزبره. بس طلع اختراع حلو والله، جربوها يعجبكم. ينفع يا جماعه انزل الاقيها قاعده هنا يعني واخده مكاننا كمان؟ ها؟ يعني ايه ماتش؟ بتتفرج على الماتش ايه؟ انا بحب اتفرج على الماتش ايه؟ الاهلي سيراميكا. مش طايق. حاسه ان في حد مش طايقنا كده. الاهلي والمصري. شوف شاطره زي ما انت شايف، صح ولا ايه؟ بيراميدز وايه؟ بيراميدز ليه كل الماتش وهنا بقى يا جماعة كنا بنلعب لعبتنا المفضلة، لعبة الشر والانتقام، وانا بحب اوي الشر والانتقام. اعمل لكم الفيديو بقالي كتير، بس رغاين بطريقه مش طبيعيه. اللي سامعينها دي صوت اختي، واللي سامعينها التانية دي صوت اسراء. فاحنا لعبنا لعبه سكرو بقالنا كتير. شافوها دي عروسه نيلي يا جماعه، معانا في كل الحاجات. فاحنا لعبنا، وكل يوم كل مرة قصدي من زمان بقالنا فترة ما بنلعبش، بقالنا فترة ما لعبناش. فالحمد لله النهارده عدت امجادي تاني، وانتقمت منهم كلهم عشان انا شريرة. انا اللي كسبت، بقول لهم انتقمت منهم، وانا اللي كسبت، واسراء اللي كسبت بالحظ. باي لك. تحبي تقولي لنا ايه؟ بحب العروسة قوي. ادعوا لها يا جماعة ان شاء الله ربنا يرزقها بعروسة. فاستنونا بقى بقية الفيديو لو في حاجة تانية هنصور. وهنا حالة الهبل ابتدت. دي عاملة ايه؟ جميلة بجد، بحس ان هي بني ادمة. ما هي بني ادمة بتتحرك في البيت. قلنا نلم نفسنا كده. يا جماعة صوت امنية. اياد اتفرجوا على الماتش مع بعض.
ودلوقتي دخلنا عشان نشوف اياد وهو بيعمل عصير المانجا، فتعالوا ندوق مع بعض عشان هو. بتعملوا ايه؟ انا عايزه اعرف بتعملوا ايه؟ لما بتطلع معايا كل حاجه، في كل حته بتطلع معايا. اخويا بيندهني، اخويا بيندهني عشان اعمل لي عصير مانجا. انت مالك؟ مش بحب عصير مانجا. تعالوا ندوق مع بعض عصير مانجا واصوره لكم، وتعالوا نشوف مع بعض بقى طعمه ايه. واو، شايفين يا جماعه؟ صعبت عليه اسراء فبيحط لها هي كمان. ايه رايكم في عصير المانجا؟ بصوا يا جماعه الحشريه، بصوا الحشريه، ايه رايك في طعمه؟ اصبري قوي. ها، حلو قوي، تسلم ايدك. تحفه يا جماعه. اياد بيعمل حاجات خطيره. انا اصلا ما بحبش عصير مانجا. ما هو واضح. حلو قوي. اياد بيعمل حاجات تحفه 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 تحفه. كده بقى احنا خلصنا الفيديو بتاعنا النهارده، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدوسوا لايك وشير وسبسكرايب، وتستنوا بقيه الفيديوهات بتاعتنا. باي.